المناقيش وصفة كتير بحبوها وكتير معروفة، وخاصة عنا بلبنان مشاهدينا الأعزاء. اليوم رح نعمل وصفة مناقيش، ولكن خليكم معي شوي لأقلكم انه هيدي الوصفة خاصة في لأفران المنزل. يعني رح نعمل وصفة مناقيش خاصة لأفران المنزل، لأنه بعض الناس بيعملوا العجين اللي عادة بيعملها الفران وسبق وعملناها قبل، ولكن أفران المنزل ما بتصلح لها لانه بتيبس معهم. ليش مشاهدينا؟ افران الفرن بتكون الحرارة عن الجهتين شمال ويمين، وبتكون حامية من تحت. اما افران المنزل بتكون من الاعلى والاسفل، فبالتالي بتنشف عنا. اليوم رح نعمل عجينة طرية مخصصة لافران المنزل، ورح تنجح معكم وتكون كتير رائعة، ورح نعمل لها خلطة كمان هيك طيبة. خليكم معنا مشاهدينا. بوعاء لنعمل العجينة عندي هون طحين متعدد الاستعمالات، وبدي ارجع اضيف فوقه شوية ملح. اليوم عم نعجن على اليد، طبعا فيكن تعجنوا على العجانة. هلا بنحرك الملح مع الطحين شوي مشان يمتزجوا، مشان ما بيسوى امزجوا مع الخميرة. هلا عندي الحليب بحرارة الغرفة والخميرة الجافة الفورية اللي بتتفاعل بسرعة، وبدي اضيف فوقها السكر. نرجع كمان عندي هون المحلب، ما بنكتر يعني، بدنا نحط شوي صغيرة من المحلب والزيت. نوضع الزيت النباتي وبنحرك هيدي العجينة اولا بالملعقة لحتى ما تلتصق على اليد بشكل كبير، ومن بعدها من بعد ما نحركها بالملعقة وتمتزج بدي احطها على الطاولة وباشر بعجنة. تقريبا بدنا نعجنها مشاهدينا الاعزاء 5 دقائق بشكل جيد، منضلنا نعجن فيها لا تتمازج وتصير عندي عجينة طرية ومتماسكة ورائعة جدا. نستمر بالعجن بهذا الشكل. شوفوا عندي هيدي العجينة هلا كيف صارت رائعة مرنة. طبعا المقادير رح تكون موجودة اسفل الفيديو. هلا بنقطع هيدي العجينة. اليوم رح نعمل عجينة مناقيش، رح نعمل حجم وسط انتو حسب الرغبة اللي بتحبوه. نعملها بشكل دوائر اولا، ومن بعد ما نعملها بشكل دوائر بهيدا الشكل مثل ما عم تشوفوا عندي مدورة شوي. هلا منرش طحين على اي لوح ومنحط هيدي الدوائر او هيدي الكرات، وبنرجع منغطيها وتركب بحرارة الغرفة لمدة 50 دقيقة لا تتخمر عندي. هلا بدنا نعمل خلطة بصل وبندورة مختلفة شوي، يعني كل واحد بيعملها على طريقته. رح اعملها شوي على طريقتي انا، فيها شوية اختلاف وحرة. طماطم مقشرة ومفرومة، يفضل تكون مستوية. بصل مفروم. زيتون اسود مفروم، فينا نستعمل اخضر حسب الرغبة. فليفلة مفرومة بهذا الشكل مقطع صغير. معجون الطماطم ما بنكتر شوي بس لقويها شوي. صوص حار او صلصة حارة، شطة حارة بتسموها اللي بدكن اياها. زيت زيتون ورشة ملح. نحرك هيدي المكونات سويا. رائحتها رائعة جدا عن جد، شيء اكيد اللي بيعرف هيك رائحتهم حلوة كتير عن جد. هلا بس يفوتوا على الفرن مع المناقيش عجينة طرية. خليكم معنا لتشوفوا. الزعتر البلدي من الضيعة، اللي ببلد غير بلد لبنان في يجيب الزعتر البلدي اللي عنده يجففه، حط له شوية سماق، شوية ملح، شوية سمسم محمص، وفين نحط له شوية بقسماط هيك بنخلطهم بصيروا عنا مثل هيدا الزعتر الشهي مثل ما عم تشوفوا هلا عندي. شوفوا كيف هو. رح نضيف لهيدا الزعتر الزيت طبعا لانه بدنا نعمله على المناقيش، وبنحركه. كل ما كان الزعتر اصلي مثل ما بيقولوا زعتر 100%، كل ما كانت المنقوشة اطيب. فرني عم يتحمى على درجة حرارة 220. العجائن عندي خمره، بدي شيلهم رقهم نحط توبينج عليهم، يعني الخلطات اللي عملناها عليهم. بندخلهم على فرن من بعد ما نشيل هيدي الصينية. هلا من بعد ما خمرت عندي العجائن
بدي رقة بالشوبك شوية طحين وبرقة، ومثل ما قلنا منرقة بالحجم اللي منحبه، ولكن يفضل انه تكون شوي سميك العجينة، ما نرقة كتير رقيقة لانه ما عم نعمل بيتزا كراست رقيقة. وهيدا العجين لازم تكون طرية، ولازم تكون شوي صغيرة سميكة مشاهدينا، مثل ما عم تشوفوا عندي بهيدا الشكل. بكتفي بهيدا الشكل وبتكون جاهزة. قبل كنا نقرص هيك العجينة عن الجوانب، اكيد اللي بيعرف بيتذكر بيعرف. هلا بطلت هيدي الشغله درجي، بس رح اقرصها اليوم. اللي هي كنا نعمل العجينه بهذا الشكل عن الجوانب. عادة انقشة الجبنة بيدهنوها بالزيت، اعطيها شوي رطوبة. عندي هون جبن على عكاوي محلى. ما عندكم جبن عكاوي بتستعملوا موتزاريلا اي نوع جبن اخر، ولكن عادة بنعملها بجبن العكاوي تشيكي. يفضل يكون للذوبان لانه في نوعين، بدنا نستعمل النوع اللي بيستعملوه للكنافة، في نوع ما بيدوب عنا للساندويتش. اوكي، هيدي بدنا ننتبه لها. اكيد بدنا نطبق هيدي العجينة باصابعنا، ليش؟ حتى اللي ما ترتفخ عندي بس تفوت على النار. هيدي شغلة مهمة. هلا بدنا نحط هيدي الجبنة مثل ما عم تشوفوا. هيدي الجبنة بتدوب مثل ما قلنا جبنة العكاوي، ونرش عليها شوية سمسم. وايضا هون بدنا نحط خليط الطماطم، عن جد رح يكون مميز وشهي جدا، وخاصة اذا كان حار. هلا بنوضع خليط الزعتر اللي عملناه، ومنمده على هيدي العجينة لتكون عندي العجائن جاهزة. فرن محمى 220 درجة سلسيوس، بحطهم بأسفل الفرن. ما بحاجة، هيدي ملاحظة، هول مش بيتزا، يعني ما بحاجة انه حمرهم من فوق. منقوشي ما بحاجة تحمر من فوق مشاهدينا. جبنة بتدوب، بيستوا هيك شوي المكونات اللي عليها، اهم شيء من تحت شوي عن الجوانب، وبتكون عندي جاهزة. ما بدهم وقت كتير، بدي راقبهم، يمكن يقعدوا 5 دقايق 6 دقايق حسب فرني. بسم الله الرحمن الرحيم. عجينة طرية رائعة. بلش بالجبنة. بعد شوفوا العجينة من الداخل. جيت لعندكم لفرجيكم قديش هي، اللي بحب العجينة الطرية الخفيفة رائعة جدا. كله طري. طبعا الجبنة لأنه في رطوبة كتير من فوق بتطلع أطرى شوي من الزعتر، يعني حسب التوبينج، ولكن العجينة رائعة، ممتازة ممتازة. حط شوية لبنة. البندورة هيدي حكاية. عن جد اللي ما بيعرف هيدي الخلطة يعملها، لأنه خيال. عجينة فرن منزلية. ملاحظة، 5 ل6 دقايق بنشيل من الفرن، مش بنتركهم بالفرن ليحمروا ويبسوا. هلا طبعا قلنا نحن عجينة طرية، بس إذا قعدت لها شي 10 دقايق أو 12 دقيقة بالفرن بدها تتحمص طبيعي، لأنه الفرن حرارة. بتشكركم دائما على المتابعة، على الثقة.
على رسائلكم اللي حطيتوها آخر فترة على المنتدى. بتشكركم جزيل الشكر. تابعونا دايما، ما تنسوا الاشتراك، جربوا وصفاتنا وان شاء الله تكون عم تنجح معكم. وانا عم يوصلني كتير تعليقات انه الوصفات عم تنجح بشكل مبهر. شكرا لكم على المتابعة، بنشوفكم ان شاء الله بحلقة مقبلة.